بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أحبابي الكرام، النهاردة قصة جميلة أوي، يعني وأنا باحكيها كده تحس إن أنت قلبك بيشع بروح الحب والألفة والمودة بين الأهل وبين الأحباب وبين الأصحاب. تعالوا النهاردة نسمع قصتنا، وقصتنا قصة أخين كانوا ساكنين جنب بعض، لكن كان بينهم مجرى مائي صغير، يعني على جدول كده أو على نهر صغير، ده ساكن هنا وده ساكن هنا. كان الأخين دُولة متماسكين جدًا، مترابطين جدًا، بيحبوا بعض جدًا، وبينهم علاقة في غاية الجمال. لكن في يوم من الأيام اتخانقوا مع بعض بسبب الزوجتين عملوا مشاكل، والأخين للأسف وقعوا في بعض، فحصل بينهم خلاف، اتشاجروا واتناقشوا مع بعض، النقاش اتحول لشجار، اتخانقوا، قعدوا يومين 3 ما يكلموش بعض، أسبوع، شهر، فترة طويلة جدًا. فواحد فيهم في الآخر اللي هو الكبير قرر فجأة إنه يفصل القوات، راح لعامل بناء وقال له: أنا عاوز منك، إحنا الاتنين بيتنا قصاد بعض، لكن في بيننا مجرى مائي، ابني سور كبير مش عاوز أشوفه ولا يشوفني. فعامل البناء قال له: سأفعل لك ما يسرك. قال له: أنا هسافر شهر عشان ما يحصلش أي مشاكل، آجي ألاقيك خلصت الأدوات اللي أنت محتاجها، الفلوس اللي أنت محتاجها، آجي ألاقي الموضوع خلصان. سافر الأخ الكبير لمدة شهر ورجع. أول ما رجع بص لقى مفاجأة رهيبة جدا، لقى العامل بدل ما يبني سور بنى جسر شكله جميل جدا بين ضفة النهر ده وضفة النهر ده، بين البيت ده وبين البيت ده. الأخين الاتنين بدل ما كان بينهم سد هيتبني بقى بينهم جسر. خرج الأخ الصغير بص لقى الجسر ولقى أخوه واقف، قال له: يا لك من أخ رائع، أنت أخ رائع، مهما حصل برضه بتثبت لي إن أنت أخويا الكبير. العامل ضحك وابتسم جدا، والأخ الكبير بص له وقال له: يعني أنا مش عارف أشكرك إزاي، أنت أنقذت علاقة أخوية كانت هتتدمر بسبب قرار متسرع. تعالى، عاوزينك تعمل شغل كتير، وعاوزين يكافئوه بقى ويدوله فلوس ويدوله شغل. فالعامل قال لهم: آسف، مش فاضي، عندي جسور أخرى لأبنيها. ابني بينك وبين الناس جسور، مهما اتخانقت مع حد أو زعلت مع حد سيب فرصة للعودة، خلي الباب موارب، بدل ما تهدم ابني، بدل ما تبني سور ابني جسر. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا هنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.